الذنب تاكينا ما كتحدنا العقالي كتحدنا. من ناحية الكليب مستوى مزيان بالمغرب وبيجي لا بأس به رغم انهم مسين ب 70 مليون مع الليبل ديالو. انه كاين جينيراسيون في الراب المغربي عطات بزاف الدراري اللي عندهم نيفو زوين في الجيم. والقصه اللي عندنا اليوم على واحد من الدراري الجداد في الراب قدر بصم سميتو من ابرز الاسماء القادمه. دخل في البيف كبير بين المغرب والجزائر وخدا فيه الريسبي اللي كسب فيه جمهور كبير من كلتا البلدين. وحنا في هذه الحلقه غنعرفوا عليه كلشي من الزياده الى يومنا هذا باش تشجعنا ونجيبوا دي زارتيست اخرين. مالك غير دير ابوني لاشين لايك الفيديو وتبارطاجي البلان مع صحابك وتفرج في الفيديو من الاول حتى الاخر باش تفهم القصه مزيان. وسيداتي سادتي مرحبا بكم في قصه سعد سولي. نفس الدرب نفس الوقفة ونفس الذنب تاكينا ما كتحدنا العقالي كتحدنا. في غادي وانا حاضي راسي باش ما نعاودو نجيقو في شي بني ادم. هادو غادي واخا يكونوا ناسي باللي ما درنا معاهم الصواب والادب. فهمت شكون يهاني غادي نجيبه وخا ثاني باقي صوبه وخا محامين عليا في الدنيا. سعد سولي من مواليد 1999 عند عائلة مغربية ميسورة شيئا ما. من نهار حل عينيه هو محقق اي رغبة حل عليها فمه. ومكان الازدياد ديالو الدار البيضاء وبالضبط عين الشق وهنا فين ترعرع ولعب جميع العاب الزنقة. نهار وصل 6 سنوات كانت لي اول مرة يتشحق بالمدرسة الابتدائية وبالفعل جره والديه من يديه لاقرب مدرسة في التعليم الخصوصي. كان عنده امتياز طبقي خلاه يطلع مبازي من الصغر ديالو. الابتدائي ديال سترونكيل ما كاينش المشاكل حتى من الصداع ما عندوش هو في القاموس ديالو. ولكن نهار طلع الاعدادي بدات كتبدل العقليه وبدا كيسمع الراب بزاف اكثر من اي وقت داز من قبل. وماشي اي راب، الراب الامريكاني وبالضبط دريك. كان مهووس بهذا الرابر لدرجه الجنون قدر ينعس بالموسيقى وهي في ودنيه. وهو فان كبير ديالو من 2011. وماشي غير دريك فقط بل كان حتى فان كبير ديال ليل وين ونيكي ميناج. وخا سعد قرا في المعارف وفي مدرسه نقيه ومع ناس لاباس عليهم كانت عنده عقليه ديال الشعب وباغي يخدم على راسو. الا بغينا نرجعوا اول مره كشف فيها كانت في الكوليج غير بالضحك وكيحاول حتى هو يحط اسطوره مقادين بلا ميديكالي. وفي 2013 غيحط ديزيدروس البوم عزي عنده ستيلو اللي غيماركي حتى هو اسطوار في القصه ديال سعد اللي اثر عليه لدرجه الجنون. وكان كيسمع داك الالبوم بزاف عجبو واحد الدرجه اللي كبيره لان الالبوم ديال ديزيدروس من احسن لي زالبوم اللي تحطوا في الراب المغربي. ولا رجعنا غير شويه للور سعد قبل ما يبدا الراب بالضبط كان كيتعلم ليه بزاف الحاجات اخرين اللي ما كملش فيهم بحال الجيتار. كان باغي يتعلم الجيتار ولكن ما كملش في الكارير ديالو فيه. وفي 2020 هاد السنه غتكون سنه كورونا بامتياز. العالم كله ساد عليه وكل واحد مناش كيعاني. ولكن سعد غيلقى فرصه باش يتكونسونطر على الراب ويكتب ليه اول تراك غيحطو فريستايل في الانستغرام اللي هو كيا على كيا. كان في الاول كونت ديالو بريفي ولكن من بعد ما غيرد الكونت بيبليك تفرقع داك الفريستايل وكلشي بارطاجا اللي غيكون من بعد هو اول تراك يكتبو في حياته. فاش غيحطو في يوتيوب غضربوا ليه فوكس بالكوبي رايت بسبب لانستري سمعوا بارتي من التراك. ومن بعد فاش تخفات شويه الوقت جات الفرصه ديال المبوق اللي لعبت دور كبير ومنعرج مهم في حياته لان الفريستايل ديالو كان بارطاجا مزيان وكلشي ولا كيعرفو. والمحطه اللي كان داز فيها هي المحطه ديال بنجديه. ضرب داك السناسل ديال السناس اللي محزومين وانت نازل حياتي ناقصه بحال شي بوزل سيت بورنو باغي يعتزل. قول لي شكون فيكم بيتعزل تغني لك مازال عندي خنشه ديال البزاف غنصيفطهم اي فازك باغي نسيني مع سوني. كيفاش غتسيني مع سوني وانت يا راسك كيسوني خاصو شي سنه ويصوب كونسومي سون غيزوني ديما صراجي بلاصومي تا من الشيطان قال لي صوم نتوما غير محزونين. يا صوت لي بيطا فوق لي باطا قلبي ميطا خاصني دوطا فوقي بيطاس عندي قيطان اونتي قيطار طايف المطر الباتشينو ايزوف تشيكو عطيني شيكو نجري فيكم بدل فيكو وسط الفريكو. يا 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 او بي كاع رضعتو من ديال الراب حليب خاسر فيه التراب دم ديالك كيتشرب فاش كنقول حيدور تشرب كنضغط رامي لي قراب كاع. الكونسيبت ديال المبوق كان مشهور بزاف وعاون بزاف الدراري في ديك الوقيته بحال بوقال توينيوان طاش باكون واللائحه طويله. وسعد كان حتى هو من المستفيدين من هذا الكونسيبت. واللي ما نساش سعد اشنو دار في القرايه هو راه واخد ليسونس ماناجمنت ديبلوم زوين. نقدروا نقولوا بلي هو دار اللي عليه في القرايه وبغى يحقق ذاته في الموسيقى. وإلا مشينا اول تراك عند سعد سولي في لاشين هو هلواس الجزء الاخير. هو جاك واحد باقي تا ما بان غتشوف كنقول اكبر من ديال طالبان لقى فيا الحال حيت جا واحد ما دار. هاد التتر اللي غادي مليون مشاهده كان عباره على الكلاش لواحد من افضل الرابر اللي كيدخلوا في البيف في المغرب اللي هو بوز. بطبيعه الحال تراك فيه 5 ديال الدقائق بدا به بنويطه قديمه ديال بوست اللي كانت في البيف مع المورفين. بلا ما تدخل كاترويت بديك الغمزه دعتا راه ديجا عطاني شابو قال لي كمل راجل عليك. ومن موراها الصوت ديال كاترويت كينقص من البوست. لا بوز فلو ما نديرش معاه فيت نبردك
كينقل غير مقالة كتانسبيرا هو بزاف ناقل عليه كي كان وكيولى. بالنسبه للكلاش ديال سعد ما جاوبوش بوست، ولكن رد عليه من بعد مده في ستوري. اذا ستار طلع نشبه وما شداتش، ولكن راه حاول. وفي 11 جويلية 2021 غيتحط ظلامي. يلا اجي باش نعاود لك حياتي علاش ما بقيتش كنطيق عادي. تراك اللي ضارب على يوتيوب حوالي 1,300,000 مشاهده، كان مغاير تماما على سعد اللي كنعرفوه ديال ديما. مورسو هابط في الريتم وغنى فيه وما راباش، ووصل الفينيك بطريقه زوينه. واخا الكليب كان عباره على ليريكس، ولكن راه ضارب الفيوز وقدر يتوشي بزاف الناس. من بعد غتجي قراره اللي كتستهدف الدراري يلاه بادين في الراب، وسعد حتى هو يحط الفري ستايل ديالو تما. الحلقه اللي داز فيها كانت هي اعلى نسبه مشاهده من جميع الحلقات اللي داروا من قبل. يا تيك تاك ماشي كيت كادا سبيك ماك بيك فاك ترى بيداك ماشي كيداكش بيداك انا في ديل ضرب بيدي ماشي بيدي يلا سيدي جي اون ايدي باش نشوف شكون اللي داي صابي هو اللي داي كاع ماني افي داي واخا نديرو العلي داي كل نهار فاني داي او ما جاد صاني داي زاد دخل على الجيم يا شحال بيستولي بحال عنده بيستانا ترى غير بيستوني انا هو اللي ستانا صافي دير شي ستوري باش تقول لي سخانه او ما جاد ديسموني انا باغي لي طانا كلشي داير فيك ستوري ياك تيامي سبيتش مغرب نا انا غير فيك طولي ياك دابا غنكيسيوني يا اميغو فوق من بيت ارمبي اون دو ستريس انا فاكر لي العصبي كندوز فاست غتشدو ناس موسطاش غيضربو الامي انني بحياتي اخلي الامي انمي بادلي باغيني نفرني امامي اجي كثروا الانميز يلا بدا الكاستينغ وسكوتش ارمي انا كنظن بلي غنتصندل الفلو ديال فند جيبو مطمطم عربي طنطن فيه فيت شانطان مرة فاك تنطل من هنا لطنطن ماشي باغي العقل على ديال الابطال عربي تعرف فلوس تعرفش كنضن ماشي باغي العقل على ديال الاطفال انا صويت عرفيت تعرفش كنتفل يلا جيب لي معاك شي ساطا بغيتها اونبورتي وديني كاع ما بقيت كنثق فهاد حتى واحد ما غيربيني ما بقيت غنحترم كيهزيني كيحطيني حيط نار جاني البرد حتى واحد فيهم ما بغى يغطيني. وفي اواخر سنه 2021 غتجي البيف اللي مشهور بزاف بين المغرب والجزائر. سعد سوري غيماركي سميتو من بين احسن الدراري اللي حطوا كلاش في هذا البيف بتراك مروكان راب. خلي الحمر ابار خلي الخضر ابار اجي نشوفوا شكون اللي مقود شكون هو مولدار. هاد التيتر اللي ضارب على يوتيوب حوالي 4 مليون ديال الفيوز وحط فيه دي بونش واعرين بين على نيفو هارب عندنا في البلاد. في هذا الكلاش سعد ربح جمهور جزائري وعطاه الريسب، عكس بزاف الدراري خافوا يدخلوا في البيف من انهم يخسروا بيبلي. ومن بعد ستيبور اللي تلقاه من عند الجمهور ديالو قرر باش يحط تراك كاهداء اليوم. كلشي غادي وانا حاضي راسي باش ما نعاودو نشيخو في شي بني ادم هادو غادي واخا يكونوا ناسي باللي ما درنا معاهم الصواب والادب. فريمون لي غوفران باش قصر هنا شي حاجه اللي واعره وفيها لحن زوين وحتى من المعنى كاينه ماشي غير تمزك صافي. بالنسبه للاستوديو فين كيسجل هاد التراكات هو PBF عند مروان، خدم معاه من البدايه في الكارير ديالو وبصح كيدير ليه خدمه نقيه. ومن مورا وقتي غيجي رابي ولا سير فيت مع X7 كيرا. احلى ربي لولاد كبروا فهاد البلاد ولقاو فيهم مع الخامون سيربي وكوبي الحمد لله راه فهاد البلاد تافونسا ما بقاش كيفهموا. التراك كان اوديو قصر فيه ميكس، ماشي كل واحد كيحط كوبلي ديالو كيخرج، كان عباره عن مزيج بين جوج اصوات مختلفين وجايين بالجهد. ضرب هاد التراك على يوتيوب حوالي 600,000 مشاهده. وفي 17 يناير 2022 غيتحط هيرو اوف دي جينيريشن. اجي نطلعوا تال الجبل ونحطوا جوج حجيرات راه غنكونوا غادون ناكلوا دوك التميرات. اللي كان كلاشا فيه بزاف الدراري ومنهم بوز. المهم باغي يفرض راسو بقوه كيف ما كان الحال اللي هو واعر وعنده ما يقول. هادشي هو اللي باغي يوصل لينا سعد. وضرب هاد التراك على يوتيوب حوالي 1,300,000 مشاهده. وفي شهر 3 من العام الماضي غيجي تراك ما عندي ما ندير. كنغمضوا عينينا وكنشدوا لي جات اوكي دابا غنبدا نفيزي كاع من بعيد من العيد العيد. مورسو اللي بين فيه باللي راه بصح بنت مع المبوق وما كنكرهاش وراه حاجه عاديه. اشنو بغيتي نبان بالناي راه باينه غنبان بفري ستايل ديالي ومثلها حتى في الكليب ديالو باش يفرضها على البيبليك. وفي 17 ماي 2023 غيجي تراك سولو. بارتي صبرتي نوضي حارتي صوت الكمان فوق الكلام هانتي تصارتي هانتي حارتي. كليب اللي مخدوم مزيان واخا كان فيه بعض لي بلون جايب الانسبيراسيون ديالهم من تراك امينيم بحال هاد اللقطه. كتركل جيب شي قلعه وبيش كتركب كيطرى معاك طرى مع اللي تركن. غيبان لك سعد هاز القرعه ديال جاك دانيل وفيها سميتو. دابا شفتيها مزيان اجي نشوفها اوريجينال منين. I can swallow a bottle of alcohol in a. هاد اللقطه من تراك امينيم غودزيلا هي حاجه عاديه وماشي عيب تانسبيرا من رابر عالمي بحال امينيم. اما الا رجعنا للتراك كلشي كيقول بلي سعد مازال واحد في الفري ستايل وصعيب يخرج منه، وانا كنقول لا. سعد بصح كيموت على القافيه ولكن راه ما فيها حتى عيب. وهذا المورسو ناضي وضارب على يوتيوب نص مليون مشاهده. وفي 18 اكتوبر 2023 غيتحط من نفس الدرب. نفس الوقفة ونفس الذنب تاكينا ما كتحدنا العقالي كتهدن.
الغفران في هذا التيتر شي حاجه اللي لا يمكن واعره بزاف، كيبان لك دو لي غفران في واحد وبالقافيه ديالو. من ناحيه الكليب مستوى مزيان بالمغرب وبيجي لا باس به، رغم انهم مسين ب 70 مليون مع الليبل ديالو، ولكن كل واحد وفين كيانفيستيها. ضرب هذا التيتر على يوتيوب حوالي 200 الف مشاهده، وفي 22 ديسمبر 2023 كلشي مخلص بلا ما تخلصني، كنقسم بالله هسي الرابر باللي انت اللي باغي تقمصني. كلاش في الصميم اللي بسيط في الكارير ديالو، ساعات كيعجبو يدخل في لي كلاش باش يكسب جمهور كتير ويكبر القاعده الجمهوريه ديالو، وهي فكره واعره وفي نفس الوقت خايبه تقدر تسير الكارير ديالو بهذا التصرف. هو السيف كيلعب على ذو حدين، وفي 2024 غيجي هيرو اوف دي جينيريشن فيرسيون 2. فونية فور على كوباني صور على كوك نشوف اللوح البخور على كل شوفوا شكون اللي عرف وانا بريك ونجاي بروك بحال هاد المورسو مسحو من بعد ما حطو بايام قليله، وكان كلاش البوست، والسبب علاش مسحو حتى شي واحد ما عارف، واللي كان عارف بارطاجي معنا المعلومه في لي كومونتير. كان هذا هو اخر تراك عند سعد في لاشين ديالو، اما من غير لاشين ديالو ضرب بزاف ديال لي فيت مع بزاف د الروابط بحال مع فريزي. البكيت مرة طلابت باقي دسين كوش ما خاي، وكذلك مع الديمو، كي انا بغيتي الامانه لا هضرتي بينا راه غطيح شي بطانه، انت عمرك تجي ولا غتكون معنا. وكذلك مع اكس 7 كيرا. واخا كيساني طاح واخا طريفك ميته واخا بقيت كنطاطي تهبط لي الحال. بالنسبه لكيرا راه درنا القصه ديالو اللي كاينه في لاشين، يعني نخليكم ليان ديالها في الديسكريبسيون حتى تدخلوا تشوفوها. الى هنا غتكون ساهله القصه ديال تسولي. بالنسبه للناس اللي تفرجوا في الفيديو من الاول حتى الاخر، بغيت نقول لكم كيف جاكم البلان وشنو هو احسن تراك عند سعد في الكارير ديالو، وبغيت نشوفكم في لي كومونتير وتقولوا لي شكون الرابر اللي بغيتو الفيديو الجاي، وتهلاو ليا في راسكم.